السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك تتمة للدرس ديال الاتصال والنهايات ان شاء الله. دونك غادي ندوزو الجزء اللي هو عنده علاقة بالاتصال. ديجا درنا في الحصة اللي فات دوزنا الاتصال دالة في نقطة اكس صفر. دونك هاد الحصة ان شاء الله غادي نديرو ما يسمى باتصال دالة على يمين ويسار في اكس صفر. اذا اول حاجة غادي نبداو ان شاء الله قبل ما نبداو يعني دائما هندسيا عاد نشوفو تحليليا. دونك هنا نحاولو نديرو عندي واحد المنحنى. دونك المنحنى معرف من ناقص ما لا نهايه حتى زائد ما لا نهايه. دونك تلاحظوا اكس صفر عندي هنا النقطه اكس صفر وعندي النقطه هنا اكس واحد. دونك الا لاحظتوا معايا من خلال المثال بان الضاله متصله. دونك هنا الا لاحظتوا معايا مشينا هذا الاتجاه تنقولوا اكس صفر على اليمين. دونك اكس صفر زائد تقصد بها اكس على اكس صفر على اليمين، وفي هاد الطرف تنقولوا بان اكس صفر ناقص يعني على اليسار. اذا باش نفهموه مزيان تلاحظوا بان الداله كامله دونك لا فونكسيون اي كونتيني اون اكس زيرو، بمعنى كونتيني اون اكس زيرو. تلاحظوا كذلك اذا زدنا اكس صفر على اليمين تلاحظوا تتبقى دائما كونتيني اون اكس زيرو، بمعنى على اليمين ولا على اليسار دائما تتبقى الداله متصله. علاش؟ لان اش قلنا في المنحنى؟ قلنا عند اكس صفر بان المنحنى غادي يعني غادي في اكس صفر ما تيتقطعش. اذا هنا ما كاينش واحد الفراغ، اذا متصل. اذا غتكون الداله متصله لا في اليمين لا في اليسار، يعني اي نقطه يعني اذا خديت اكس صفر على اليمين يعني على اليمين غتبقى المنحنى غادي يعني ما كاينش فراغ. اذا غنقولوا بان الداله متصله في اكس صفر على اليمين. هنا لا ميم شوز، اذا خدينا اكس صفر على اليسار تتبان لنا بان الداله كذلك متصله، لان المنحنى متصل من قسم النهايه حتى اكس واحد. اذا داله متصله في اكس صفر على اليمين واكس صفر على اليسار. هنا تنقولوا بان اف اي كونتينيو. دونك هنا اف اي كونتينيو ا droite دو اكس صفر، وعندي اف كذلك اي كونتينيو à gauche de x صفر. لاحظتوا معايا؟ إذا بما أن لا فونكسيون كونتينيو à droite et continue à gauche، إذا اش غنقولوا؟ إذا f إذا هنا implique que f est continue en x0. إذا القاعدة دونك نقولوا لي كيفو. اذا القاعده اش تقول لك؟ تقول لك انت تقول بان اف يعني اف اي كونتيني اون اكس زيرو سي اي سولمون سي، يعني التكافؤ هنا سي اي سولمون سي اذا كانت ماذا؟ لا ليميت اكس يؤول دونك الى اكس زيرو بلس دو اف دو اكس ايغال لا ليميت de x يؤول إلى x0 moins de f de x égale à f de x0. دونك علاش؟ لأن تلاحظوا بأن x0 معرفة، إذا عندها صورة في المنحنى. إذا هنا أون جينيرال القاعدة شنو هي؟ f est continue en x0 إذا كانت النهاية ديالها على اليمين تساوي النهاية ديالها على اليسار تساوي الصورة ديال f de x صفر. تمام؟ إذا هنا هندسيا وفي نفس الوقت تحليليا. اذا تنقولوا هنا لاحظتوا هنا هندسيا كتذكير قلنا بان على اليمين ديال اكس صفر فهي داله متصله، وهنا على اليسار اكس صفر فهي داله متصله. وهذا الشيء ناقشنا ديجا في الحصه الاولى وقلنا كيفاش انها داله متصله. علاش؟ لان عطينا اكس صفر هنا بان الصوره ديال اف دو اكس صفر، وقلنا اي اكس قربناه لاكس صفر غتكون الصوره ديالو غتقرب ديريكت تنطبق مع اف دو اكس صفر. فهمنا ولا لا؟ هذه القاعده ديال الاتصال في نقطه شرحناها ديجا لا داعي اننا نرجعوا ليه. لوكا الثانيه الا لاحظتوا معايا بان اكس واحد عند اكس واحد فتلاحظوا بان اكس واحد على اليسار ني با كونتيني. دونك امتى تقولي يعني نقطه في تنديروا هنا نقطه تنقولوا بان راه الداله معرفه في هذا المجال. دونك الداله غير معرفه بمعنى ان الصوره ما كاينش الصوره
ديال اكس واحد في هذا المجال ما كايناش، ولكن في هذا المجال كاينه. داكشي علاش نديرو بوان هنا وتنديرو هذا هكا، تنبينو بان راه اكس واحد راه ما معرفاش هنا، يعني ما عندهاش صوره. اذا هنا تلاحظوا معايا بان الداله اكس واحد، دونك هنا عندي الداله اف دو اكس فهي معرفه على يعني متصله على يمين اكس واحد، دونك على اليمين، دونك هنا على اليمين اكس واحد بلس فهي متصله. وتلاحظوا بان هنا غير معرفه، هنا غير متصله، دونك هنا غير متصله في اكس واحد على اليسار، اذا هنا غير متصله على اكس واحد على اليسار، اذا غنقولوا بان الداله اف غير متصله. اذا هنا تنقول هنا عندي اف اي 10 كونتينيو اون اكس 1. علاش؟ لانها متصله على اليمين ولكن غير متصله على اليسار، لان لا ليميت x0 moins de f de x est différent de la limite x0 moins de f de x. إذا تفهمنا؟ إذا تنقولوا اون جينيرال تنقولوا بأن دالة متصلة، يعني قاعدة أساسية. إذا اون جينيرال يعني تحليليا غادي نقولوا بأن اف دالة متصلة، دونك تنشرح العربية والفرنسي في نفس الوقت. يعني اف دالة متصلة في x0 ياك إذا كان ماذا؟ إذا وفقت، إذا كان سي سولمون سي لا ليميت x يؤول إلى x0 دو f de x على اليمين يساوي لا ليميت x يؤول إلى x0 موان على اليسار تساوي الصورة ديال x0. تنتمنى أنكم فهمتوا هذه الخاصية مزيان ديال اتصال دالة على اليمين وعلى اليسار، وإن شاء الله باش نفهموا أكثر اتصال دالة على اليمين وعلى اليسار غنحاولوا نديروا التطبيقات، لأن من خلال التطبيقات ممكن تفهموا أكثر يعني من الخاصيات. إذا ننطلقوا إن شاء الله ديريكتومون لبعض التطبيقات منها نفهموا اتصال دالة على يمين ويسار في إكس. إذا ننطلقوا للتطبيق باش نفهموا أكثر الاتصال دالة على يمين وعلى يسار في إكس صفر. إذا هذا التطبيق اش نديرو فيه هو أدرس اتصال الدالة في إكس صفر، يعني étudier la continuité d'une fonction en x0. دونك نديرو ليكزومبل الأول اللي هو f de x عندي هنا عطاونا f de x égale à x plus 3 si x est supérieur ou égal à 2، وعندي هنا f de x égale à x moins 4 le tout au carré plus 1 si x est inférieur strictement à 2. طلبوا منا ندرسو الاتصال ديالها في x صفر اللي هو 2. إذا أول حاجة باش نناقش الاتصال ديال الدالة في هاد إكس صفر اللي هو 2، غادي نناقش الاتصال على اليمين ونناقش الاتصال على اليسار. عاد ديك الساعة ندير كونكلوزيون واش الدالة متصلة ولا لا. إذا أول حاجة غادي نناقش لا ليميت إكس يؤول إلى 2 زائد. السؤال المطروح اللي تيلقى فيه المشكل التلميذ هو فين تنقول لا ليميت إكس يؤول إلى 2 بلس، تيلقى مشكل واش يختار هذه ولا هاد الدالة ولا هاد الدالة. إذا هنا باش نفسر التلميذ مزيان باش يعرف، لأن الغلط تيوقع للتلاميذ وتلقاو فيه مشكل وتيعشموا يسولوا الاستاذ على هذا المشكل، وعلما انه راه مزيان التلميذ انه اي حاجه ما فهمهاش يسول الاستاذ ديالو عليها. كي نقولوا 2 زائد تنقصدوا بها عندما يكون اكس اكبر او يساوي صفر، اكبر او يساوي 2. دائما اكس يعني بلس عنده علاقه باكبر او يساوي، موان عنده علاقه يعني اكس اصغر او يساوي 2. دونك كي تنقول 2 بلس خاصني نقلب على يعني اكبر او يساوي. لاحظتوا معايا هنا هي اكبر او يساوي اكس اكبر او يساوي 2. اذا هاد جوج بلس عندها علاقه بهاد الداله، ولا ليميت اكس يؤول الى 2 ناقص عنده علاقه بهاد الداله. فهمنا دابا؟ اذا نمشيو عندي اف دو اكس يساوي لا ليميت اكس طونفير دو بلس ديال اكس بلس 3. اذا هنا تطبيق عددي فيما لقيت اكس نعوضو بالقيمه ديال 2 تولي 2 زائد 3 اللي هي 5. إذا هنا التلميذ. حاجة ثانية غادي نناقش لا ليميت إكس يؤول إلى 2 ناقص. إذا أنا اخترت الدالة الأولى اللي هي زائد، دوك دابا ناقص غنختار هادي اللي هي ديال اف دو إكس يساوي لا ليميت إكس يؤول إلى 2 ناقص ديال إكس ناقص 4 كل أس 2 زائد 1. إذا تطبيق عددي كما هذا
دونك غنديرو هنا 2 ناقص 4 الكل أس 2 زائد 1. هنا الله يرضي عليكم راه كاين شي حسابات يديروهم التلاميذ خاطئة. حسب داكشي اللي كاين في داخل القوس هو الأول عاد رفعوا الأس 2. إذا عندي هنا تولي ناقص 2 أس 2 زائد 1. إذا يساوي ناقص 2 أس 2 هي 4. 4 زائد 1 هي شحال؟ هي 5. من بعد غادي نحسب الصورة ديال 2. دوك هنا لاحظوا معايا بأن الصورة ديال 2 واش ممكن نحسبها هنا؟ لا. دوك هاد الدالة معرفة هنا، يعني هاد جوج معرفة في هاد الدالة. إذا ممكن نحسب الصورة ديالها اللي هي اف لي جوج تساوي 2 زائد 3، لأنه ميمكنش نقول أنا اف لي جوج ونعوضها هنا. علاش؟ لأن هنا أصلا الدالة قالك هنا هاد جوج ما كايناش هنا، كاينة مع هاد المجال. إذا خاصني نعوض أنا في هاد الدالة يساوي 5، لأن التلاميذ تيقول لك ودي التعويض كيفاش غندير التعويض؟ واش نعوض في الأولى ولا نعوض في الثانية؟ باش تعوض هادشي خاص تشوف هنا واش أكبر أو يساوي، بمعنى هذا أو يساوي قال لك أودي بأن هاد جوج راه كاينة في هذا المجال، ولكن هنا خاص تحيدو اوبليجي. واخا مجموعة التعريف ديال هاد الدالة هي ار، بمعنى أن 2 كاينة فيها تنتمي إليها، ياك 2 تنتمي لهذا المجال، ولكن ضروري في تنقسموا المجالات هذاك العدد 2 نحطوه مع واحد المجال، اما نحطوه مع هذا المجال ولا نحطوه مع هذا المجال. الا جاب الله حطينا مع هذا المجال اذا هنا غير معرف، ولكن الا حطينا في هذا المجال اذا هنا غير معرف. فهمنا؟ اذا هنا في تنعوضوا في الداله اللي غتكون فيها معرفه هذا العدد 2. فهمنا؟ مزيان. دابا الاستنتاج باين. اذا كنا في الخاصيه نقول بان f est continu en x0 si et seulement si la limite x tend vers x0 plus de f de x égale à la limite x tend vers x، يعني x tend vers plus، يعني قلنا تنقول بان الداله f داله متصله اذا كانت لا ليميت x يؤول الى x صفر زائد ديال f de x تتساوي لا ليميت x يؤول الى x ناقص ديال f de x تساوي الصوره ديال f de x0. فهمنا؟ اذا هنا لاحظوا معايا عندي لا ليميت x يؤول الى 2 زائد ديال الداله تتساوي لا ليميت x يؤول الى 2 ناقص ديال الداله تساوي الصوره ديالاش ديال 2. لاحظوا معايا اذا هنا 5 هي 5 هي 5. اذا هنا f est continu، غنقولوا f est continu en 2. تفهمنا؟ اذا تفهمنا بالنسبه للمثال الاول. ندوزو المثال الثاني. إذا ندوزو المثال الثاني اللي هو f de x égale x moins x au carré si x est inférieur à 1. وعندنا f de x égale à x moins 1 moins racine de x au carré plus 1 si x est supérieur ou égal à 1. إذا هنا السؤال اللي عطاونا هي étudier la continuité en x0 اللي هو 1. إذا اش غنديرو لا ميم شوز، غادي نناقشو النهاية ديال على اليمين ديال واحد وعلى اليسار ديال واحد ونحسبو الصورة ونشوفو واش كاين تساوي ولا لا. إذا كانوا متساويين، إذا كانت النهاية ديال اليمين ديال واحد يعني متساوية مع النهاية على اليسار ديال واحد متساوية مع الصورة ديالها، إذا نقول هذيك الساعة بأن الدالة f est continue. نبداو. عندي لا ليميت، أول حاجة لا ليميت x يؤول إلى واحد. إذا هنا واحد زائد، قلنا واحد زائد في غادي نمشيو واش غادي نختاروا هاد الدالة ولا نختاروا هاد الدالة. إذا غادي نشوفوا المجال، يعني المجال هو اللي يهضر ليا x واحد على اليمين يعني أكبر أو يساوي. إذا نختار الدالة الثانية، دونك f de x يساوي لا ليميت x يؤول إلى واحد زائد x ناقص واحد ناقص غاسين دو x au carré plus 1. إذا هنا تطبيق مباشر، إما لقيت x نعوضو واحد ناقص واحد ناقص جذر واحد أس 2 زائد واحد. إذا واحد ناقص واحد هو زيرو، غتبقى هي ناقص واحد زائد واحد هي جذر 2. إذا نعاودو تطبيق. عندي هنا عوضنا فيما لقينا اكس تنعوضو بالقيمة ديال واحد. عوضت هنا واحد ناقص واحد ها هي جذر هنا أنا واحد ها هي واحد. مزيان، واحد ناقص واحد هي زيرو، غتبقى لي ناقص جذر 2. هذا بالنسبة اف، يعني لا ليميت اكس يؤول إلى واحد زائد. إذا نقولو بأن الدالة اف اي كونتينيو à droite de 1. ممكن نقدروا نقولوا بأن لا فونكسيون f est continue à droite de 1. مزيان،
ما عندهاش مشكل. ولكن باش نقول، ولكن السؤال اللي عطانا ادرس اتصال في اكس صفر اللي هو واحد، يعني خاص ضروري ندرس على اليمين وعلى اليسار ولقى بانهم متساويين. ولكن الا قال لك السؤال ادرس اتصال الداله مثلا على يمين واحد، اذا غتدرس انت فقط على يمين واحد وغتلقى بان متصل عدد ناقص هاد جوج اللي هي اف 2 واحد باينه. لان علاش في غادي نعوض انا الصوره ديال واحد غنعوضها في الثانيه، علاش؟ لان هي اللي معرفه، كاين او تساوي. دونك فين تكون او تساوي تتبين لي بان هذاك العدد معرف في الداله. فهمنا؟ اذا هنا مزيان. ندوزو على اليسار، عندي لا ليميت اكس يؤول الى واحد ناقص ديالاش؟ ديال لا فونكسيون اف دو اكس اللي هي لا ليميت اكس يؤول الى واحد ناقص. غنختاروا الداله دابا الاولى اللي هي اكس اس 2 ناقص اكس، استسمح اكس ناقص اكس اس 2. اذا هنا غادي ندير تعويض، واحد فيما لقيت اكس نعوضو نقول واحد ناقص واحد اس 2. اذا هنا واحد ناقص واحد اس 2 اللي هي زيرو. دونك الملاحظه اش لاحظتوا؟ طلعتوا بان لا ليميت اكس يؤول الى واحد زائد ديال اف دو اكس ديفيرون دو لا ليميت اكس تنفير ان موان دو اف دو اكس. اذا تنقولوا بان اف اي discontinu. بون تمام. اذا الداله غير متصله عند واحد. هنا غادي نطلقوا المثال الثالث. غير واحد القضيه بالنسبه لهذه الامثله، فهما امثله اللي هما بساط فقط باش التلميذ يفهم المعنى ديال اتصال داله على يمين واتصال داله على يسار. لان في الاخر يعني ديال يعني في اخر حاجه في الدرس اللي غنشرحوا ان شاء الله الدرس ديال نهايه الاتصال نكملوا كامل، ضروري غادي نحاولوا نخدموا شي فروض اللي هما ديجا دارهم التلاميذ في الاقسام باش نفهموا اكثر. يعني يقدروا يكونوا تمارين اللي هما فيهم نهايات معقده، يكون فيها اسئله معقده. دونك غنحاولوا ان شاء الله نخدموهم ونفهموهم مزيان. اذا فقط انا في تنشرح الدرس تنحاول نشرحوا بطريقه بسيطه باش تفهموا فقط المعنى، تفهموا كيفاش يعني السؤال في تتعرف كيفاش تخدموا، هذا هو المهم. اذا ندوزو المثال الاخير ان شاء الله. ندوزو المثال الاخير اللي هو ديال f de x égale à x au cube moins x plus 1 si x appartient à l'intervalle moins 1 moins l'infini moins 1. On a f de x égale à 2 sur x au carré plus 1 si x appartenant à l'intervalle moins 1 ouvert plus l'infini. اذا هنا واحد الحاجه اللي كاين الاختلاف بين المثال الاول والمثال الثاني مع المثال الثالث هو ان هنا عباره عن مجال. هنا كاين اكس اكبر او يساوي 2، هنا كاين اكس ينتمي الى المجال. باش نفهموا الا قلنا اكس ينتمي الى المجال ناقص ما ناقص واحد، راه ممكن نرجعوا على شكل اكس مادام ان كاين هنا ناقص ما للنهايه غنديروا اصغر ياك. وهنا لاحظوا معايا المجال عند العدد هو مغلوق، اذا غتكون او تساوي. كون كان المجال مفتوح بحال هنا غتكون قطعا، ولكن المجال مغلوق غتكون او تساوي ناقص واحد. غنرجع بحال هكا المثال هنا بحال قلت اكس اكبر او يساوي واحد، كاين زائد ما للنهايه. هنا كاين المجال مفتوح، اذا غتمشي عاد تساوي وغتبقى فقط ناقص واحد. فهمنا؟ اذا هذه على اليسار ديال ناقص واحد وهنا على اليمين ديال ناقص واحد. نديرو النهايه دابا نحسبو لا ليميت اكس يؤول الى ناقص واحد زائد. اذا قلنا ناقص واحد زائد غنختارو هاد لا فونكسيون. اذا شنو هي f دو اكس يساوي لا ليميت اكس يؤول الى ناقص واحد زائد ديال اش؟ ديال 2 على اكس اس 2 زائد واحد. اذا نديرو التطبيق هذا ديال ناقص واحد تولي 2 على ناقص واحد اس 2 زائد واحد. اذا تساوي 2 على ناقص واحد اس 2 هي واحد زائد واحد هي 2 اللي هي واحد. مزيان. ندوزو النهايه على اليسار. دونك لا ليميت اكس يؤول الى ناقص واحد على اليسار ديال الداله اف دو اكس يساوي لا ليميت اكس يؤول الى ناقص واحد على اليسار. الداله اللي هي على اليسار نختاروا هذه اللي في الفوق، غتولي اكس اس 2 ناقص اكس زائد واحد، اكس اس 3 ناقص اكس زائد واحد. غنديرو تطبيق عددي، غتولي هنا ناقص واحد اس ناقص واحد أس 3 هنا ناقص مع ناقص واحد زائد واحد. لاحظوا معايا الله يجزيكم بخير، هنا التعويض ناقص يعني فيما لقينا هنا كاين اكس أس 3 دونك خاصنا نديرو اقواس. هنا ناقص اكس غنعوضها بالقيمه ديال ناقص واحد. اذا ناقص واحد أس 3 قلنا دائما اي حاجه
الا كانت سالب اس عدد زوجي تيمشي هذاك ناقص، هذا ناقص تيمشي. ولكن الا كان اس عدد فردي يعني من غير مضاعفات اثنان تيبقى ناقص، تتولي ناقص واحد. وهنا ناقص في ناقص هي زائد واحد، غتبقى هنا زائد واحد. اذا ناقص واحد زائد واحد هي صفر، زائد واحد اللي هي واحد. اذا هنا واش غنستنتجو؟ عندي بما ان لا ليميت اكس يؤول الى ناقص واحد على اليمين ديال اف دو اكس يساوي لا ليميت اكس يؤول الى ناقص واحد على اليسار ديال اف دو اكس يساوي الصورة، لأن إلا حسبتو الصورة ديال اف دو ناقص واحد إذا أنت تساوي اف دو واحد. إذا اش غنقولو هاد الساعة؟ إذا غنقولو بأن الدالة اف إي كونتيني أون موان ان. دونك اف إي كونتيني أون موان ان. في غادي نعوضو ناقص اف لي ناقص واحد غنعوضوها فاش؟ في الدالة الأولى تما. إذا هنا تنقولو بأن الدالة اف إي كونتيني أون ناقص واحد. إذا هنا انتهينا الجزء اللي هو عنده علاقه بالاتصال داله على اليمين وعلى اليسار ان شاء الله. اذا نتمنى انكم تستافدوا من هذه الامثله اللي هي بسيطه ياك الخاصيه مزيان. وحاولوا دائما كما تنقول لكم حاولوا تخدموا التمارين وكثروا من التمارين، لان كثره في التمارين هي اللي تخلي التلميذ انه يفهم مزيان اكثر. اذا الملتقى ديالنا ان شاء الله في الحصه الجايه مع اتصال داله على مجال. اذا انت اتصال داله على مجال فهو مهم حيث ينفعنا في التمارين. بعض المرات الاسئله تيقول لك ودي ودروس اتصال على الداله اف على مجال، خاصة نعرفوا حنا كيفاش نناقشوا هذا الجزء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.